السلام عليكم. جا كان نوصلوا على نوفيل فيرسيون ولا نوفيل سوليسيون جديده ديال كونسيرنو ليكسبيريونس كليون مع لاجون دو لوكاسيون دو فواتور. هاد لا سوليسيون اللي درناها كونسيرن لي زاجون دو لوكاسيون دو فواتور بيان سور في المغرب كامل، والتعامل ديالهم مع لي زاجون والتعامل ديالهم مع لي كليون. شنو تيوقع بارفوا لو كليون، بارفوا لاجونس لو باترون ديال لاجونس ديال لوكاسيون ديال الشركه تيدير واحد les procédures de travail ou parfois des procédures de travail ne sont pas respectées. Par exemple تيحاول هو من جهدو مثلا يكون عنده كلشي بيرفكت، ومالوغوزمون تيوقع ليه مثلا تيوقع ان بروبليم، وهاد البروبليم خاصنا نحددو فين كاين بالضبط. وهاد لي كيسيون فيهم بزاف د الانواع، وكل كيسيون عندها المغزى ديالها فيها. مثلا كيفاش لقيتي الترحيب في الترحيب مثلا في الوكاله، واش كانت واحد الترحيب شالوغو، عجبك الحال، التعامل ديالو كان زوين ما كانش زوين، يعني ساتيسفي في لاجون دو نوتر اجون، واش كان هو هذاك ولا جار مالك السواتر كسنينه وزاد في حالات وما عجبكش الحال. دونك انا واش تيشوف راسو واش تري ساتيسفي ما تري با ساتيسفي. علاش هاد القضيه باش هنا هاد لا سوليوشن تحددو مثلا بان عندك تيشوف كاين لاجونس دو لوكاسيون فين عنده المشكل، فين غادي يحل المشكل ديالو. هذا السؤال الاولاني على لاكوي في لاجونس. السؤال الثاني مثلا نديرو حنايا سي بو ساتيسفي. ثاني حاجه ملي تعطى ليه الطوموبيل، واش الطوموبيله وصلاتو في الوقت او لا ما وصلاتوش في الوقت، تري اون روتار، بو دو روتار، اتون. دونك سي تنقول لهم السيد راه وصلاتو الطوموبيل في الوقت، يعني هو هذاك ما كانش الروطار ما حتى شي حاجه. دونك هنا داك اللي غادي ليفري ليه الطوموبيل جابها ليه في الوقت ديالو المحدد اللي مطلوب من لاجون دو لوكاسيون. تنجي تنشوفو ليطا، يعني داك الاولى تنشوفو مثلا هذاك اللي تيليفري الطوموبيل واش جابها فعلا في الوقت ولا لا. ما تتقارن الثانيه جوده السياره، يعني كيف ملي وصلت الطوموبيل عند هذا السيد هذا واش كيف وصلاتو، واش نقيه موسخه. دونك هنا باش تشوف واش مشات قبل ما تليفرا الطوموبيل واش تليفرات نقيه ولا ماشي نقيه. تشوف واش تري بروبر بو بروبر ولا موسخه كاع، باش كومسا تنعرفو روسنا فين هادوك. حيت انا مثلا اي اجون تتبغي تعطي الطوموبيل للكليان ديالها تكون نقيه، ماشي جديد نقيه بزاف، ملي تكون نقيه نديرو حنا بروبر. تنجيو تنشوفو مثلا المرحله الثانيه الحاله الميكانيكيه ديال ديك السياره واش مزيانه ولا ما مزياناش. دونك تنسولو الكليان، وهاد لا كيسيون اللي مهمه بزاف. علاش ملي تتسول الكليان كيفاش، حيت الكليان وليتي تتعامل الزبون ولا العميل ولا باش ما بغي ولا البارتنير تقدر تسمو تاع بارتنير ديالك، هاد كيشوف تتسولو كيفاش جاتو الطوموبيل. هاد لا كيسيون تري امبورطون. علاش تتنقص عليك لي ريكلاماسيون بروشان. تقول سيدي راسك الطوموبيل راه مزيانه ولكن كان فيها ان بروبليم مثلا ان بروبليم مثلا ديال البلاكيت دو فرون، ما رضيتيش سميتو البلاكيت، ما عطيتيهمش البال. هنا تجيك لا كيسيون سي تري سامبل. كومون فوز افي تروفي ليطا دو لا كاليتي دو كوندويت. تقول واش تري ساتيسفي راضي ولا سميتو. هنا ملي تبدا غير راضي جدا اولا غير راضي على الاطلاق، خاص هنا في هاد لي دو كيسيون خاصك تسول علاش، اولا هي راضي واش مزيان كتناقصها شي حاجه، حسيتي شي طريق ماشي هي هذيك، شنو واقع. ياك راضي جدا السياق كانت مزيانه نيكال ما فيها حتى شي مشكل، عرفت طوموبيلتك راه مزيانه، راه ممكن تكريها مره اخرى ما عندكش مشكل منها، ما تخافش منها. دابا سيدي حنايا ساتيسفي. بقات لينا هاد لابارتي هادي ريكومون. واش الكليان واش انت غتريكوموندي لاجون ديالنا ولا لاجون الناس اخرين. هنا هاد لا كيسيون راه باينه. واش غادي نقول للناس اجي تكرم عند فلان عنده حيت عنده لا كاليتي مثلا السيرفيس والثمن مزيان ولاكوي مزيان والمسائل. دونك غادي غادي نعلم الناس صحابي يعاودوا يكريو طوم عند هذا السيد هذا. سينو لا سيدي ما نعلمش، ما تعاملوش معايا مزيان، عطاوني ما عطاونيش طوموبيل مزيان وكذا. هنا هاد لي كيسيون يفو فريمون. انت مثلا نعم بالتاكيد، يعني ضروري صافي غادي اي صافي الناس اللي تيكريو الطوموبيل غادي نعطيهم، غادي نعلمهم بقى تكريو الطوموبيل. بوتيتر وي ممكن. هنا خاصك علاش بوتيتر وي، شنو اللي ما عجبوش، شنو اللي ما عجبوش بالضبط اللي ما خلاه مقلق. لا هنا خاصك تسول بالضبط
علاش قال لا هنا؟ لا ما نقولش. شنو قالك لا تماما؟ عرفت السيده هذا ما حتى واحد ما تعامل معاه مزيان والطوموبيل داها برويطه. وهنا خصك فريمون تعاود تشوف ديك الطوموبيل شنو وقع فيها، وكاين بوكو ني با ساتيسفي، وخاصك تعاود غو فيديليزي. دونك حيت بزاف ديال لي زاجون لي كليون ديالك تيمشيو والناس ما تعرفوش علاش تيمشيو لهم الكليان بوالو. دونك هنا اللي مهم بزاف تخص الواحد يعرف مزيان شنو تيدير مع الكليان ديالو، حيت الكليان الا خليتيه عندك احسن ما تعاود ما تمشي تقضى كليان جديد حيت تلقاه غالي بزاف.